السلام عليكم، حياكم الله في فيديو جديد. ورجعنا لكم في محاكي البلدة. ويا صباح الخير، بدأ يوم ذيبان. عندنا اليوم ان شاء الله نبي نوجه، بس وش لازم ياكل؟ لازم عندنا كمية حوس يعني، ما عليه من هالمهم. نبي نوجه الربع للبلدة. عندي هناك كم برميل ببيعه، وبرضه عندي خيشة من هذا اللي طايحتنا هناك، واحدة من ذي، فنبي نكملها كل بوها مرة واحدة. وبنفس الوقت بإذن الله نبي نشتري البيت الجديد. فبوريكم التعديلات اللي سويت. طبعا مزرعة البطاطس اللانهائية، ما عاد يمديني والله ألحق عليها، يعني ما شاء الله تبارك الله. شوف هذه كل بوها بطاطس. فهناك حاجات مش كويسة. نوب والله سكي نوب أخليها، ما علينا منها. المهم، حطيت أشياء جديدة في معمل السكر، ما أدري إذا صورتها ولا لا، ولكن لا أذكرني ما صورتها، أذكر اشتغلتها خلف الكواليس، يعني طلعت مبلغ فوق 14,000، في اللعبة، وكملت النواقص معمل السكر. صراحة ما حبيت أصور لأن طولنا في معمل السكر وحنا نشتغل أو نطور، يعني طلعت أكثر من حلقة، لا حنا اللي طورناه مرة واحدة ولا حنا اللي خلصنا من تطويره، على كثر ما حطيت فيه باقي له أشياء بعد. فبوريكم هي تطويرات بسيطة ولكن حلوة. احنا شربنا الحين سيرب، المفروض اني منتظر شوي لكن الحماس معليش. خلينا نحاول من الجمس، ما في بنزين ونطفيه. طيب هنا هذا باقي له، اي طورت هذا، شريته ب 408، احسب اني يجيني اثنين لكن للاسف طلع واحد. ما هو بشيء الله حق، يعني تقريبا اخر مرة عبيت كان عندي بس 3، فواحد 2 3 4 5 6 عبيتهم منه. طبعا 4 سوا والخامس، اخر واحد ذا قاعد ينتظر. طيب عندنا هذه مثل ما تشوفون، هنا عندي اكثر من مشروب، ما ادري اقدر ابيعها ولا لا، ودي اخذها معي البلدة، شوف تنباع. فبنحملها بالجمس، وبرضه بعبي الاربع الباقية. لا خلينا نحطها داخل الغمارة. هوبلش. طبعا تقدر تفكها علبة علبة وترجع تحطها برضه بنفس الشيء، بس خليني باخذ واحدة. نسيت كيف اخذ. ايوه زي كذا، الحين اخذها اشربها ولا ارجعها؟ شفت ارجع الحين. طب خلينا نعبي. اسهل شيء صاير في من يوم جاء ذا اللعبة، من يوم جاء ذا التوماتيك قصدي وذا البرميل الزايد، صار اسهل شيء الحين التعبئة، يعني اعبيها في ثواني، هذه نعمة. طيب هنا كم؟ 370. مثل ما تشوفون خزانات والله انها ناقصة، ما فيها. اسمع عليه، خليه يعبي لي 3 راضي، ناخذ معي حول 10، نعمة من 200 نطلع لنا بحول 1000، 2000 مش 1000. طبعا البيت ب5000 وشوية، ظني 5200، 5003 حول الدعوة، يعني إذا ما خانتني الذاكرة. احنا نبي ما عليه 5005 نروح له. فخلينا بلم هذه وارجع. شوف عب على طول، تشوفون. خليني اجيب بداله برميل. طيب هنا 11 برميل متحاشة مثل ما تشوفون. البرميل رقم 12 ما يمدينا ناخذه معنا، فبنحطه على جنب. اخر مرة اذكر اني تركت برميلين وراي، لكن مثل ما قلت لكم نعمة، على طول يعبي لا صار مليان الخزان. هذا بيعبيه نص تقريبا، خله هنا يعبي لين يقول بس. طيب، خلنا نشرب لنا حتة. طبعا، بنروح ابيع ذي اذا تنباع بعناها، ما تنباع، رجعناها معنا، نستخدمها زين شيء. افرات حاشت. طيب اشوفكم في البلدة يا الربع. وصلنا للمحل وبديت ابيع. طبعا دامني في البلدة في اشياء كثيرة ابي اسويها. بمر البريد بتأكد اذا يطلبون شيء، وروجر البزر باقي له 3 ايام ونخلص، الليفل حقه اللي في القائمة ذي. وين هذا هو روجر؟ هذا هو، باقي له 4 ايام تقريبا، غير اليوم 3 ايام. ما ادري بيعطينا شيء، بيسحب على زلفنا، ما ادري والله. هذه بشوف اذا تنباع. هنا لا، هنا لا، شكلي لازم، اعطيه اياها بنفسي. خلينا نشوف اشتريها. ورع، لا والله ما يبيها. هذه ما تشتريها. انك نفسية. طيب خليني بحطها في السيارة وبمر السلنتح الباقي اللي هناك بشوف. واحتياط، احتياط خلونا نشتري ذي. انا غطيان والله ما ادري عندي ولا لا. ايوه حطها هنا. عطنا الصفة ذيك. اوبيو الغلطة البايخة هذه اخس غلطة، بس يلا ما انا خلاف. طيب ما عليه، خذينا غطيان بالغلط، ما عندنا مشكلة فيها، نصرفها ان شاء الله. مع انه والله عندي واجد. okay 12، يعني كان عندي نص تقريبا يكفيني، بس يلا خيره، يمكن نحتاجه ولا شيء. المهم خلينا نوجه للشباب اللي في المحطة، يمكن يشترون العصير الجاهز اللي معي. اذا بياخذون مبلغ كويس يا سلام والله، اما اذا بيبخسونه فوالله انا حسافة قيمة الماكينة كاملة، نصير نشرب احنا بدل لا نشتري بعدين. حلو، فلوسه 6200، يمدينا بعد ناخذ البيت الجديد. الجمس بيطفي، او كل جمس وين رايح؟ الجمس هذا مطفوق، هذا فيه عرقه لقس. طيب خلينا نوقف على الطرمبة زين نعبيه. اول شيء قبل التعبئة خليني اشوف الدشير هذول يشترون. سلام يا ورع، والله انكم انتم شاري شيء ولا انت بعد. طيب الله يحرقكم. طيب في واحد يمشي دايم، ان شاء الله انه هو اللي يشري، اذا ما شرى عاد نخليه لنا. وفللنا الجمس، خلونا ننطلق الحين. بمر راعي المطعم، ناطلين عنده خيشة آخر مرة ما بعناها، خلنا نصرفها مرة واحدة. مع إنه والله عندي هناك خيشتين لو إني بايعها بعد، بس يلا نحتاجها. أنا بعد إذا تبون الصدق، توهقت. حطيت نص ذي حقت البطاطس اللي عندنا الماكينة، حطيت فيها بطاطس، فما أقدر أطش خيشة تروح النص القديم، فتصير علينا خسارة. وهذا البريد الزبال اللي قد ذبحناها ما هو موجود، بشوف يشتري ذا العصير ولا لا. إن شاء الله ما عندنا كهرب، خاف من فاتورته. ما عندنا الحمد لله. الناس والله كم كانت فاتورته. روجر يا ورع، لا تضيع علينا 27 يوم، تكفى يا ورع. نبي نكمل عندك إن شاء الله 47، نبي نكمل 50 يوم إن شاء الله. إنك تبي تعطينا جنطة هدية ولا تعطينا الرافعة ذي أنا طمعان فيها، ولا تعطينا أي شيء يا رجال، بس أهم شيء عطنا، ما إحنا قايلين لك لا. والله حقا نركب نظام nitro، هذا ما أدري وشو ذا. okay هذا هو تابع لذا، هذا وشو؟ طيب وش ذا اللي ب69,000؟ هذه حقت الجمس ما احنا في حاجتها. طيب طلعنا من عند البزر اللي ما ظنتي بيعطينا شيء. في لفة، هذه فيها سيارة حقت، هذه اللي عند الجراج ذا اللي يقول كلم انطوني عشان يعطيك اياها. احنا كلمناه، خلينا بنشوف كم في العشرينات، بس اني ناسي كم بالضبط، الظاهر 24 25. انطوني البزر الثاني وين؟ هذا هو 24 مرة كلمته من 50. ابي اشوف بيعطينا شيء ولا باقي. تو الكلب ما بعد عطناه، ما ادري باقي يوم باقي يومين، اظن انهم يكلمونه الى 25 او شيء زي كذا. في بعضهم يهديك بدري زي اخوه هدانا الظاهر مرة او مرتين. البنشي نفس الشيء اللي اعطانا التشريح، كلهم بدري بالحيل. لكن خلونا نوجه البيت. اخذنا معنا حقة العصير ذي على غير سنع، الظاهر ما حد يشتريها فنستفيد منها احنا. طيب وصلنا للموقع اخيرا. والله اني ابطيت وانا امشي، لكن ما علينا، الجمس متحمس اكثر مني شكله. خلونا نشتري ب5299، لكن اكلم ذا الزبالة شوي. حلو، شرينا البيت، خلونا نروح نستكشفه نشوف ايش في داخل، وان شاء الله ان 5000 ما ضاعت علينا. انا شايف فيه جراكل، شايف فيه اغراض، بس ودي ادخل البيت نفسه اشوف ايش داخله. خلونا ندخل ونتعبث في بيتنا الجديد. والله لو انقل هنا مزرعة البطاطس يا سلام، صير ازرع هذه كاملة. ايوه حيا الله بيتنا الجديد. اسحب الجلنط، حول. هرمنا من اجل هذه اللحظة. عربة مال امها فايدة، ما عرفت وش فايدة العربة. من بداية اللعبة العربة ذي ما ادري وش شغلتها في اللعبة ذي، لكن على العموم ما علينا. خلينا ندخل نستكشف بيتنا. هذه وش ذي؟ Fertilizer. كيف اسوي ال fertilizer؟ طيب ها، ما والله ما ادري، ما فهمت. هذا حق السماد، بس كيف اسوي السماد؟ okay، هذا حق ال buggy ذا، هاته. طيب الحظ، حنشل اي شيء هنا يعجبك حنشله. هذا وش هذا؟ مكينة ال buggy، يا سلام. طيب على كذا بخلص ال buggy ان شاء الله. هذا للغاز، ما هو بنزين، نفس هذاك، نفس اسم غاز، بس هذا لتر، ذاك الظاهر انه لترين او لتر ونص اذا ما خاب ظني. اسلام، دقيقة، قاعد اشوف غرفة نوم. يا حبيبي يا حبيبي، اخيرا عندك بيت زي الناس. ما خلصنا. okay دقيقة، في باب هنا، وش ذا الباب؟ هذا لو نبى الدفاع، بس ما علينا منه. وش ذا؟ شو كاتب؟ bunker. دقيقة دقيقة دقيقة، خليني اترجم، خليني اترجم. يقول مخبأ مبني من قبل التجار وتم الغائه. مستحيل تم الغائه، وراها شيء ذي. اروح اجيب الكريك اجرب احفره. طيب خلينا نروح اشوف اذا الباقي باقي له شيء ولا لا، وبجي حفر ذا. ماني مرتاح والله، اني احس ان وراه شيء. ما في هنا كريك. طيب يا اخي انت تقول انك مزارع يا اخي، كريك. وشلون يا المكان، اقسم بالله من بيته فخم الكلب. طيب بوجه بيتي المربح ذاك، بشوف الباقي اذا يشتغل ولا لا، وبجيب معي كريك وبرجع هنا. طيب اخيرا وصلنا بيتنا بعد 7000 سنة. بس وقف. طيب انت خليك هناك، وانت بعد طفى الموتر. لحظة، لا يكون ما في بنزين، خلينا نجرب دقيقة. طيب هذه تبعه، اسلم. خلصنا، يقول ما خلصنا، هنلعب على بعض. نطلع هنا اللي مال امها فايدة، بس عاد يلا. وين المكينة؟ ندور المكينة في الغمارة. طيب وهذا المكينة حقت الباقي. طيب ايش بقي؟ لا تكفى، لا تقول كفرات. طب راح اجيب الكفرات هذه اركبها. والله الظاهر باقي كفرات. طيب دقيقة بجيب واحدة من الجحوش اجرب ترفعها ولا لا، لانه لو باقي شيء اقلع ام الغبنة. ما ادري ايش باقي له الصدق، ما علينا منه. انا كيف انزل؟ نسيت. لا تكفى، ما هو بوقت ذاكرة السمكة. الليل او كانت ايه، اسف نسيت كيف انزله. طيب هنا شيء للبقي بس ما ادري وينه بالضبط. باقي الجنوط بس ما ادري وين القاها، ما علينا منه، خليه يقعد. المهم، اي والله دقيقة، هذا هو 4 من 6. باقي حاجتين غير الجنوط بس ما ادري وش هي. ما علينا منه. والله انه باقي المرتبة وباقي الجنوط. طيب، بياخذ الكريك وبرجع لبيتي ذاك. لا تخبرون يعني بيتنا الجديد الحين صار. بس وين الكريك؟ وين؟ انا ما اذكر وين نطلته اخر مرة. هذا هو، تعال يا حبيبي تعال. والجركل حق البنزين اللي برضو ما اذكر وين نطلته. فخلونا نشيل دقيقة. والله اني ودي اروح على الجمس، ودي اروح على الجمس، فيه كل شيء الله حق، فشكل بنروح على الجمس. تعال انت ان شاء الله معك الجركل. لا والله انا مو فينا، هذا هو طايح اصلا، مش احتاجي فيه 2 لتر ذا، ماني في حاجته، نسيت انا. طب بروح بشوف البنكر اقدر احفره ولا لا. وصلنا لمدخل المزرعة، ويا هو مشوار ضربة القهر. لو اني ضارب من ذا المشوار كله ابوه وبالاخير ما اقدر احافر، لكن بنجرب وبنمرح اول ليلة هنا في محلنا الجديد، نشوف يتغير علينا شيء بالنومة. واحد مستانس بالبيت. بس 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 الله يحرك. بس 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 الجمس، بس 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 الله ينكب ذا الجمس، والله العظيم انه متحمس اكثر مني. الدبل وينه؟ وراه طفى. اغراضنا موجودة، اغراضنا موجودة. اللمبة ذي ما اقدر اشغلها، لا والله ما اقدر، الا في زر الظاهر اني اضغطه هنا يشغل للاسف. ليل من انت ليلة صدق. طلع حي عينه، ما يعترف لا ببحر ولا بغيره. يا مال العز. طيب الله ينكبكم الموتر. بس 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 خلنا نطفي اللمبات او كذا. ويش كله في حضني. عطنا ذا وعطنا ذي وهات هذا. بيتنا بدون لمبات. البيت هذا ويش؟ okay يعني عشان نعيش هالجو وناخذ نستانس في البيت، نظام مزرعة وشي بدائي. طيب خلينا ننام والصبح نشوف شغلنا. اوه صباح الخير. نقوم على هالاطلالة الحلوة على البحر مثل ما تشوفون، واصوات العصافير. وين الكريك؟ عطنا الكريك، عطنا. والله اذا ما حفر انها غبنة. ما حفر حبيبي. افا والله ما يحفر، شكله ما هو مضبوط. طيب ما نقدر نزرع هنا؟ لا. قلت لكم انا بضرب مشوار على الفاضي. على العموم نمنا اول ليلة هنا. طش الكرك داخل السيارة. وذا ما ادري وش يبي احاول اترجمه عشان اعرف. ما ادري، ما فهمت ذا السماد، بس ما فهمت وش فايدة اهله. طيب وصلنا معمل السكر. ابي اوريكم شغلة. دعست البراميل، ما عليه، نجيب براميل جديدة بدالها. طف الجمس، فلوسك واجد انت. طيب الربع التوانك هذه اول شيء ما عبت، هذا ما ادري اذا عبى شيء ولا لا. والله 100% مش في 86 نعمة. طيب عطنا هذه نحتاجها، خليها هنا ديكور. وجيب الحلوين ذولي وينهم؟ ايوه. وعطنا اخر حاجة الحلوة هذه، هاتها هنا نعبيها. شفتوا الحين اخذ في 16 علبة. يلا علبة كذا تعبيها، تشوفون كيف؟ والله الربع انها ممتعة التعبئة، بس انا ما ادري هو ياخذ من ذي ولا لا. بنشوف اذا ياخذ منها ولا لا. لا يا غبي، هات هنا 4. ايوه لا لا ناخذ منها، الله العالم اننا ناخذ منها لان قاعد تنقص. كم؟ اي قاعدين ناخذ منها. هذا شيء حلو بالنسبة لي، خلينا نحللها. طيب في حاجة بوريكم اياها، بس خلونا نعبي اخر واحد. مثلا خذيت واحد شربته، شفتوا كذا انا شربت الحين الغطوة تروح. شوف الحين كم؟ 12 علبة، 12 غطوة. غطوة الاولى خلاص ما عاد ترجع، يعني ما هو زي العلبة، العلبة بس ترجع بدون غطوة. فهذه فائدة الغطيان اللي خذيناها، يعني تنفعنا اللهم لك الحمد. بكذا ان شاء الله بنعبي الرف كامل، خلاص ما نحتاج نعبي الثنتين ذي. طيب طفيت الماكينة عشان هذه تعبي، لان احيانا اذا صارت الماكينة شغالة ذي مستحيل تعبي. على العموم الى هنا وصلنا معكم الى نهاية الحلقة. بهالحلقة ان شاء الله ان انجزنا شيء، ما بقول الكثير لان الله حق، يعني بس شرينا البيت، بعنا براميل ال syrup، عبينا هذه العلب ذي، وريتكم كيف تشتغل. بس يعني هذا اللي سويناه هذه الحلقة، ولكن اتمنى انها حلقة خفيفة لطيفة وممتعة. نشوفكم ان شاء الله بحلقات جاية. اعتقد السلسلة ما عاد بقى لها الاشياء بسيطة، باقي السيارة اللي عند انتوني، وباقي كم شغلة بسيطة. انا بنشوف هذا وش يعطينا، وينه البزر ذا روجر، بنشوف وش يعطينا بعدين. بعدها ما عاد اعتقد باقي عندنا شيء، الا باقي اللي في المحطة ابو 70,000، هذا يبي لي افك سنة قدام، وعقب عاد نشوف شو يصير مع السلسلة هذه. على العموم الى هنا وصلنا معكم لنهاية الحلقة، لا تنسونا من ال like وال share وال subscribe، والسلام عليكم.